السلام عليكم ورحمة الله. جبت لكم جوج برطمات، عرض زوين، برطمات رخاص فيهم ثمن زوين. همزة همزة، واش من همزة؟ كاين في أيت وقمار، العين قليعة، واحد الإقامة تماك زوينة، مشروع النخيل وقيلة كيقولوا داك الخير. كيما كتشوفوا appartement بالجردة في التحت، وعندها إقامة، عندها جوج بيبان، تلقوا لواحد الباب اللي تلقوا واحد ستوه، وكل appartement في l'étage فيها جوج برطمات في التحت. المهم حنا نبيعو جوج برطمات، وحدة مقابلة مع وحدة، كلشي فيهم نفس الفصالة، نفس المساحة، فيها الضو، فيها الماء، وفيها balcon بحال شكل de face، كيشوفو la cour، كيشوفو الداخل ديال الإقامة الجردة، وكيشوفو la cour والجامع حداك، مرافق، مدارس، كلشي قريب ليك. حمام كبار كيما كتشوفو، حتى اللي شرا يدوز عليها الصباغة ويسيقها ويسكن. تبارك الله راه زوينين واتساع فيهم 60 متر. الثمن 24.5، باش قاطعينهم 24.5، ما بيناش نقولو 25، هذا آخر ثمن 24.5. كل appartement فيها 60 متر، deuxième étage، مكاينش l'ascenseur. 24.5. إلا كاين شي كاش راه رخاص، كاينين في أيت وقمار، العين قليعة. شي المهم قراب ما يتملول شي، ما كاينش حتى نص ساعة ديال الطريق. ملي مشينا اليوم شي درنا شي 10 دقايق ديال الطريق من أيت ملول. الكوزينة واسعين كبار، والمشروع كاين فيه، كاين زعما كاين ال syndic، كاينين الكاميرات، المشروع فيه les sécurités ديالو، فيه نقي اللهم بارك، فيه الناس نقيين. بالنسبة للثمن راه رخيص، 24.5 الوحدة. اللي بغا يديهم بجوج مرحبا، راه كاينين في ال deuxième étage، المساحة 60 متر، كل وحدة بال titre ديالها. الماء كاين، الضو كاين، كلشي كاين. يجيب الصباغة ويعاود الصباغة ويسكن. المشروع زوين. قراب لأيت ملول، قراب لإنزكان، قراب لكلشي. فينا هما البرطمات ديال داك الثمن؟ ما كاينينش. السلام عليكم. اللي مهتم يعيط لينا في الهاتف. إقامات سميتهم إقامة النخيل، إقامة النخيل كاينين في العين. المساحة 60 متر الوحدة، جوج برطمات غيتباعو، وحدة مقابلة مع وحدة. برطمة التانية هادي دابا فيهم نفس الفصالة. هادي التانية سكنو فيها شي ناس هما اللي كرفسوها، راه كتشوف la cour راه ساكنين الناس. ها البيت التانية، الكوزينة هادي عندها balcon كيشوف la cour، balcon كبير. السكان راه كاينين كيما كتشوفو. هاد الخير زوين. إلا كان شي درويش ساكن في الكرا وعندو شوية، ها appartement رخاص 24.5، ويحيد من الكرا ويتهنى في الصداع ديال الكرا. تا الإقامة في برا راه زوينة كيما كتشوفو، كاين ال sécurité، ال gardien تماك، كاينين الكاميرات دايرين كامل الإقامة. والإقامة راه كبيرة، كاين الجامع حداك، السكان قراب، السويقة ها هو الجامع كما كتشوفوا، الجامع راه قريب. شوفوا الإقامة قداش راه دايرين ليها كامل الكاميرا، وال syndic راه كاين، والإقامة دايرين ليها كامل الخضورية. بالنسبة للثمن راه همزة، واخا الدورة كدير كامل ما درتش لك هداك الثمن، 24 مليون ونص. البارتما فيها 60 مترو، deuxième étage، نقول نيت premier، الدروج مرتاحين. ها الجردة تا هي ديال الإقامة في الداخل، الجردة فين يلعبو الدراري، فين يتنفسو الناس، عندها الضو ديالها بالليل. بحال ديك البلاصة فاش كنشير الباب الثاني ال principal، هذاك تما فين كاين ال chantier الرئيسي، كيخرج للجامع وكيخرج للطريق. هادشي اللي كاين. اللي مهتم يعيط لينا في الهاتف او في الواتساب باش يقضي الغرض ان شاء الله. بارتمات تبناو في 2013 فاش تبناو المشروع، مشروع نقي. الدروج دابا تشوفوا لي الدخلة ديال الباب الرئيس ديال الإقامة، ال faïence حتى للسطح، الدروج هما واسعين، الدروج مرتاحين والنقا. premier هذا جوج بارطمات اللي كاينين فيه، deuxième عاوتاني جوج بارطمات، troisième جوج بارطمات، 24 ونص الوحدة.